كانوا الدراري في الغربة، يعني تونس كتسمى غربة، حسيت بهم، بكيت وأنا كنصلي قسما بالله بكيت. علاش؟ لأنه اللي كتكون برا بلادك شوية الحقرة كتكون دوبلة، كتكونش كتحش بها غير، يعني كيبان لك الدراري نازلين للتيران وكيتغاوت، وكتمنى لو كنتي معاهم. يعني أنا كون كنت في التيران كنت غنزل ديما ليحاميك يعني كنت غادي نتقاتل مع ولاد بلادي، ولكن إن شاء الله غادي يكون خير. كيف ما جوج نجمات فرحنا بها، إن شاء الله غنفرحوا بالكأس بإذن الله. ان شاء الله بمناسبه هنيئه للمنتخب الوطني التاهل. طبعا اكيد اكيد انا كنهنيهم، والاسود كانوا رجال البارح تقاتلوا، عجبوني بزاف بزاف، والله يوفقهم ان شاء الله. ان شاء الله ورجعوا بالكاس ان شاء الله.